حالة من الحزن تخيم على مشاهير الرياضة والفن بسبب وفاة لاعب نادي الوداد البيضاوي لكرة القدم أسامة فلوح، الذي كانت تجمعه علاقة جيدة مع محموعة من الفنانين والرياضيين المغاربة. وخلفت وفاة اللاعب الودادي صدمة لدى الجماهير المغربية وأيضاً أصدقاؤه المشاهير، حيث نعى عشرات اللاعبين والفنانين فلوح بكلمات مؤثرة، منهم الممثل الكوميدي زهير زائر الذي نشر خبر وفاة هذا الأخير مرفوقاً بتعليق جاء فيه: الله أكبر، إنا لله وإنا إليه راجعون، عزاؤنا واحد في أخونا الصغير أسامة. وتفاعل الرابور وينزا مع خبر وفاة أسامة فلوح، حيث أعاد نشر تعزية نادي الوداد على حسابه الشخصي بالإنستغرام، داعياً له بالرحمة والمغفرة، قائلاً: الله يرحمك أسامة. بدوره أعرب الفنان حاتم عمور عن حزنه على وفاة فلوح، قائلاً في منشور شاركه مع متابعيه: لله ما أعطى ولله ما أخذ، إنا لله وإنا إليه راجعون. وعبر العديد من اللاعبين عبر مواقع التواصل الاجتماعي عن تعاطفهم مع فلوح منذ تعرضه للحادث قبل أن يتلقى الوسط الرياضي المغربي نبأ وفاته. يشار إلى أن أسامة فلوح فارق أمس الخميس الحياة عن عمر يناهز 24 عاماً، بعدما قضى ما يقرب من 3 أسابيع في المستشفى بسبب حادث سير خطير.